السلام عليكم. حكايتي اليوم انا عرفت واحد قعدت معاه عامين، حبيت، عرفته في l'université، خرجت معاه et tout. قرر انه لازم نتخطبوا، ما نقعدوش قاعدين هكا. قلت له OK، pas de souci، لازم نهضر مع يما. هنايا انا وماما عايشين وحدنا parce que ماما وبابا مطلقين، وبابا ملي طلق ماما ما حوس عليا ما والو، alors قعدت غير انا وماما. حددنا نهار الخطبة et tout، تفاهمنا et tout. جا وجاب ماليه، ماليه عجبهم الحال et tout. درنا الشوفه genre indirectement، نكون على بالكم تاعنا احنا كيفاش نديرو. Alors c'est bon، فات الحكايه. بصح السيد ملي شاف ماما ما ولاش normal. جا ليا بعد مده من الخطبه، قال لي سامحيني، ما نقدرش نكمل معاك، انه حبيت مرة واحدة اخرى وتفهمت انا وياها و c'est bon. شكون هاد المراة يا مخلوق؟ انا عامي وحنا كيف كيف. قال لك non، عاد شفت مرة واحدة اخرى وعجبتني وعشقتها من نهار اللي شفتها et tout، ومعولين نتزوجوا. شكون؟ ما قالش. قعدنا مده وانا مانيش مليحه، نبكي في الدار، ما نخرج ما ندخل، ويما تقول لي بالعقل بالعقل، كل تعطيله فيها خيره، بالك ربي شاف لك فيها خير. Alors بعد مده دخلت للدار، كنت في الجامعه، دخلت للدار نلقى سيد في الدار. واش كدير هنايا؟ قال لك انا راجل يماك، المرة اللي قلت لك عليها هي يماك، وحبيتها وعشقتها وتزوجنا، دوكا انا حنعيش معاكم في الدار. Alors انا حكمني اكتئاب، حكمتني dépression، ما نخرج ما ندخل، قاعدة في chambre تي غالقه الباب، ما كاش انا من نروح، ما يريدك حتى واحد، ni خالاتك ni خوالك ni عمومك ni عمك عماتك، حتى بابا ما يحوش عليا. ماني ناكل ماني نشرب، وليت مريضه، مانيش مليحة et tout. باش ندير؟ يما اللي ولدتني ما خمتش عليا، يما اللي ولدتني ما قالتش بلي خطيب بنتي صغير عليها في عود، راهو قدي في العمر، ماشي كبير عليا بزاف. ما فهمتش كيفاش يتخمم. قولوا لي واش ندير.